السلام عليكم، شوكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. طبعا رجعنا لكم من قناة عبوس الاسطورة. طبعا اوجه شكر خاص لاخوي وصديقي وابن عمتي يكون هو. اوجه شكر خاص له لان سواله هذا الدعم الخرافي. يعني ذاك يوم التقينا قلنا نسوي لكم تحدي روم انا وياه، اللي يفوز ينشر المقطع هو بقناته. طبعا لا تنسون تشتركون بقناته، راح احط لكم الوصف، الرابط مال قناته بالوصف على سينار شباب وبس. لا تنسون لايك واشتراك. باي باي.